غندير شوية زويته. وري غنوريهم كيف جاو هذوك القطعات. وريهم، غنوريكم البنات القطعة كيفاش جات. donc البنات، نكمل معكم الجزء الثاني. بغيت نوريكم، donc هذه ماشي شي تقديه، donc الدار المملحات. دابا هذه دايرة 24 درهم. شوف استنى البنات، شوف كبيره، يعني ديروا فيها اللي بغيتو ب 24 درهم. دابا هذه خديتها. سلام البنات، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ اموركم؟ كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في جديدة من يوميات بيسان. اليوم البنات بغيت نشارك معكم واحد الروتين خفيف ظريف، غنحاول ما امكن ما ندير فيه واحد الدقيق. علاش؟ حيت فطور ديال الدقيقة 90. كنت خارجه، كان عندي واحد الغرض، مشيت خديتو، وهذيك الغرض اللي قديت كان حداه Carrefour. alors دزت الكارفور، تقديت منه شي تويشيات، شي تخربيقات. المهم هذاك الشيء غن partager ه معكم من بعد. دابا بغيت نوريكم الفطور اللي غادي ندير خفيف زربان. alors باش غادي نبدا، اول حاجة ملي تنكون انا زربانه، هذه astuce انا تنديرها، تنكون عندي هاد الفريت هذه اللي واجدة، ديما تكون عندي في الدار. هذه تنشري 2 كيلو ولا 3 كيلو على حساب القياس، راه كاين موجود. donc خذوا هذه، je pense فيها 2 كيلو ونص. donc دابا هذه ديما تتكون عندنا في الثلاجة ملي تنكونوا هكا زربانين. الطريقة. بحال الطريقة كما قالت اختي. donc هذه ديما تتكون عندنا في الثلاجه. donc اليوم جيت، ها هي وجدتها، ها هي هنايا في المقله. اشنو جبت معايا اخر؟ جبت معايا البغرير، بغرير، وغنحط فطور ناضي كناضي. جبت معايا البغرير، غندير مع زبيده وعسيله. جبت معايا الخبز هو من جبت معايا الخبز من كارفور، ها هو. هذه زدتها، قالت لي ماما ما غاديش تكفي، مشيت زدت الثالثه، الخبزة الثالثة زدتها غير من حدايا، ماشي من كارفور. شنو اخر؟ جبت هادو من كارفور، هاد التقاطع ديال ال bébé. alors je pense، شوف، brochette filet، brochette filet dinde ديال filet جبتهم. هادي عندها النكهات بزاف، la moutarde، كاين الحامض، كاين التحميره. donc انا خديت la moutarde، خديت هادو باش نديروهم في الفطور. شنو اخر شريت؟ خديت الكالامار، كاين الكالامار، خديت الكالامار، قلت شي نهار نصايب به، نصايبو شي بايله. طيب. شي paella، au même temps نديروهم نعمرو بهم شي نهار بايلا. صافي البنات، هادشي اللي كاين. هنايا خديت واحد les croissants، هادو خديتهم انا للسحور. خديت واحد les croissants عامرين بال fromage، fromage والجبن. نوريكم شنو خديت. خديت واحد الكويسات اللي غنشربوا فيهم اتاي دابا، عجبوني، عندهم واحد style زوين، انا غنجبدهم معاكم. كيفاش كنت نتكلم؟ صافي البنات، هادو غادي نجبدهم دابا، غنديرهم في المقله باش يطيب. غندير شوية زويته. هاك. غنوريكم، شوف فن من البنات، زايدين. هادو كاينين في كارفور. شحال معاهم جاي؟ ما عقلناش شحال باقي. الورقة ديال خلاص بقات عندي في الطوموبيل. عندي، شوفوا فنين هادو، بغيناهم الاتاي بحال هكا. قالت لي ما انا ما رديتش البال، ماما اللي قالت لي هادو هما اللي خارجين، قالت لي تيديو الاتاي خارجين، صافي نشريهم ماشي مشكل. donc شرينا كويسات. donc اللي غادي نديرو خليتها باش نوريها لكم بعد نديرو. donc هنايا غنخلي المقيله، هاد البطاطا البنات دغيا تتوجد، راه مشيت العين تتوجد. انا نوريكم شنو خديت من كارفور، غن partager معكم شنو خديت ونوريكم الحوايج اللي فيهم promotion. Donc اي كارفور قريبه لكم سيروا ليها. donc هنايا الزويته راها سخنات، donc غندير هاد القطعة هذا. كيفاش على ديال كتكون حتى ديال غير كتحرك. هانتوما البنات، شوفوا كيفاش مقطعين شعر يحطوا ليا. جات هاد الشباليه طويل بزاف، زيد نقص منه. قريبا. بنات، غنحاول نقطع داكشي ونرجع باش ما يجيش الفيديو طويل. كما قلت لكم، نحاول ما امكن ندير فيه واحد 6 دقائق ولا 7 دقائق. صافي البنات، فكرت انني ندير واحد salade، ولكن ديك salade ماشي salade، غير salade marocaine وصافي. درت هنا مطيشه، قطعت هنايا بصيله، درت شوية الخضرة، صافي غندير فيها شوية مليحه، شوية الزيت، صافي هيا la salade ديالنا واجدة. شوية مليحه. ندير فيها واحد شوية الحامض ولا نخليه. ديك المريقه غنخليو. ها. بعدين. ندير فيها شوية الحامض. وري، انا نوريهم كيف جاو دوك القطعات، وريهم. انا نوريكم البنات القطعة كيفاش حتى عرفتي كاين واحد طالع منهم واحد الريحه، ريحه الزعتر، وقالت لي الزعتر والمطار. شفتوا؟ خدي ديال الصغيرة، ديري منها، خدي ديال الصغيرة miniature. صافي البنات، الفريته طابت قبيله، donc السلطة هي واجده. هنا وجدنا البغرير اللي غادي ندهنو بالزبده والعسل. صافي البنات، اجي نوريكم اشنو خديت من كارفور. غنوريكم اول حاجة واحد نوريكم هنايا هادشي. صراحة غادي نسخنو باش نوريكم اشنو كاين زعما، ماشي ما نكذبش عليكم. donc هادشي فطرت البارح شهر، donc سخناه. اختي صايبت واحد الكغاتان، ها هو شاط. هادو les mini tartelettes كانت صايبتهم اختي، تا هما سخنوهم. هادي بريوه، بسيطلات كنا مصايبين بسيطلات صغار، وهادي واحد البريوه. المهم هادشي كامل سخناه. وهنا واحد المسيمينه ديال الخليع حتى هي تسخنات. هادشي غير التبسيط جبدناه فيه ما كلشي يضيعش، ما يضيعش، لا. سخناه، حيت دابا حنا مدروكين au même temps، ما يضيعش، ما يتلاحش، ما تضيعوش الماكله، مازال ما يضيعش. تضيعوا الماكله. نوريكم شنو خديت من كارفور. هاي هاي بس هي بسكوت. سد على ديك العيب. بسكوت. خديت هذا الكاطو هذا. سميتو؟ هذا gâteau Oreo، كاين بلاصة les gâteaux. هذا خدينا هذا الكاطو هذا، ما شهيكمش في هذا. نتوما صايمين ولا تكونوا تفرجوا فيه وانتوما فاطرين. ها كيديروا في الثلاجه. لا لا. ما كاينش فين يدار في الثلاجه. خلينا نمشي بلاصة غادي ما تبردوا شويه، راح تسخنوا. نوريكم الاخرى، الكرتونه الاخرى فيها هادي حتى هي نفس الشكل. هادي عجبتني انا، هاد mille-feuille framboise عجبتني. شفتوها؟ هادو حمقوني انا، ميمكنش انا صايمه. هذيك la pâte feuilletée. mais بحال mille-feuille، لا ميلفوي، وقالت لي في وسط من كاين pâtissière وال framboise. هادي شهاتني انا لدرجة بغيت ناخذها. هادي ديال خواتاتي. ناخذ الشيء الاخر. لا، كيكه كيكه. donc خديت هاد الكراويسات هادو farcis بال fromage والجبن، ها هما. وهادي كيكه، هادي كيكه. هذيك كيكه. كيكه، هادي طرف الكيكه، طرف الكيكه. هادي صراحة زوينه، عرفتي هاد الطرف كبير كدوكا. هذا عقلت عليه، هذا 3 دراهم، 3 دراهم ونص، 5، 4 دراهم. قالت لي ماما 4 دراهم. انا نوريكم الشيء الاخر ديال التقديه. هادو اللي خصني نخليهم ليا تنسحر بهم. الكيكه، الكيكه ديالك 3 درهم ونص، 3 درهم ونص، 70 ريال. داكشي اللي قلت لهم، انت قلتي 4 دراهم. Donc البنات نكمل معكم الجزء الثاني، بغيت نوريكم. Donc هذه ماشي شي تقضيه، donc الدار كانوا تقداو والبارح تقداو التقضيه ديال الدار، ولكن انا هادشي غير زدتو حيت كنت حدا كارفور ملي دخلت. Donc عجبني شي حوايج اللي فيهم برومو زوينه. بحالاش نقول لكم برومو؟ بحال دابا هاد ال bonbonnière ولا ديروا فيها المهم bonbonnière chocolat، ديروا فيها هادوك المملحات. دابا هادي دايرة 24 درهم. شوف استنى البنات، شوف كبيره، يعني ديروا فيها اللي بغيتو ب 24 درهم. دابا هادي خديتها. غنوريكم حاجة اخرى، بحال دابا هاد الكاس العصير حتى هو داير شي 20 درهم، فهمتوا؟ يعني كاينين شي حوايج اللي لقيتهم زوينين رخاصين، يعني هذا يقدر يدير واحد 30 درهم ولا 35 درهم. Donc انا لقيتو ب 20 درهم في كارفور. Donc هادو جوج برومو زوينه، هادو جوج، هذا ب 24 وهادي ب 20 وصافي. والتقديه بحال دابا هذا لقيت فيه برومو، هاد كونفور هذا ديال التشلال ديال الحوايج، غنوريكم. هذا الصابون ديال التشلال جوج ب شي 35 درهم ولا ما عرفتش بحال هكا. المهم زوينين وريحتهم فنه ديال تشلال الحوايج. واو فيهم شي حاجة زوينه، هاد كونفور راه زوين. كانت ماما كتاخدو شحال هادي، دابا ملي لقيتو خديتو انا. Donc خديت الحليب، خديت هادو جوج ديال الحليب، خديت هذا، خديت هذا، هادو ديال الحليب شي هذا وقيله 55 درهم وهذا شي 65 درهم. هاد جبال، هذاك البان وهذا جبال. Donc الحليب كيتستهلك عندنا حنا في رمضان. Donc خديت الطون، 3 البواطات ديال الطون. خديت هاد ماريو فيه 3 plus 1، وخديت هذا فايز، وخديت طام اللي غني على التعريف، هذا واللي دايرين فيه برومو لقيتو بشي كدا 20 درهم، هادو كدا 30 درهم. خديت les champignons كنخدم بهم بزاف تما في رمضان. خديت البورو، البورو ما تلقاش حدانا في السوق، donc لقيتو في كارفور باش الا بغيت نصايب هكا شي soupe ولا هذا حتى هو لقيتو. Donc هادو les Pringles، وحده ليا وحده اختي. وشنو اخر؟ خديت ليز، خديت هادي القرمشات، هادشي هذا المش ديالي، هذا هنا البنات، خديت بنات العصير، تبارك الله واحد البنان على مزيان البنان. هذا قزبر معدنوس، ماما كان خاصها القزبر والمعدنوس. هنا خديت جافيل، خديت هذا مينو فيه 5 لترات، 5 لترو. خديت هذا اتشي ديال معطرة العود. هذه اندومي وما لا يعرفها، جربوا البنات زوينة هذه الشعرية المقليه، ديما تبغيو تشريو اندومي خذوا هاد الشعرية المقليه فنه واعر. خديت هذا جبن، هذا nature، هذا اللي يعني غني على التعريف، هذا خديته. خديت جوج سطلات، هادي بالنكهه ديال الثوم الثوم والقصب، شي حاجة اش كيقولوا ليه، قصب شنو تيقولوا ليه، وهذا nature. خديت sauce soja، ماما تي كانت خاصها sauce soja. الفرماج خديت هذا fromage râpé ديال هكا اللي تيذوب ادام. خديت كودا بالكمون، هادو خديت هذا ال dinde fumée، هذا كاتبين عليه بيتزا، mais انا غنديرو في la salade، غنديرو في واحد ال salade. وخديت fromage mozzarella râpé. هنا خديت l'avocat، عندهم l'avocat شوية قاصحة، mais خديت غير هادو بانوا لي شوية طيبين، نقلب باش نبقى. وخديت التفاح اللي كان عندهم، التفاح تبارك الله وصل عندي. التفاح عندهم كيشهي، واعر كيفيح مع شوية احمر كيشهي. شوف صافي البنات، هادشي اللي كان. donc شاركت معكم نشوف فيكم باش voilà البنات، كنت شاركت معكم اليوم كما قلت لكم روتين خفيف ظريف. donc فطور ديال الدقيقة 90 كما سميتو في العنوان، فطور دقيقة 90. donc هادشي كلشي وجد في الفطور، وجد في ساعة الا ربع. وريتكم كذلك التقضيه اللي خديت، يعني تقدروا تمشيو دابا لكارفور، يعني راه فيه des promos زوينين surtout في الميعنات وفي الكويسات وهذا في الطون. بحال هذاك confort ديال هذا ديال التشلال. donc كاينين promos زوينين وكاينين des autres promotions اللي ما خديتهمش. علاش؟ حيت الدار déjà تقداو، donc شي حوايج ما جبتهمش، donc ما كاين لاش غادي يبقى داكشي، غير ما كاين لاش يبقى غير زيد هكا في الدار. donc خديت داكشي اللي مهم وغيتستهلك، بحال الطون غيتستهلك، بحال الفكاهة غيتستهلك، بحال هذاك ديال الغسيل ديال الحوايج غيتستهلك، جافيل غيتستهلك، الحليب غيتستهلك. donc هادو زدت منهم انايا. voilà البنات، هادشي اللي كان. donc خليتكم على خير، بالصحة فطوركم، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.